ادوي هذاك بقر الله. واش ما كتسمعش؟ واش انت منين دماغك؟ منين؟ يا قلت لك دير خنشه السي علال. ها؟ باغي تطلعنا دراري صغار قدام السيد. الوالد السي علال راه تيشد حتى للربعه، ما رحناش مزروبين. 40 عام ديال الصنعة وجاي تفهم عليا. قلت لك دير خنشه السيد. مصيبة هذه لاقانا الله بها، تريكه البق. لا حول. هذاك المصيبة. قلت لك دي عليا الخنشه. التريكه الناقصة الله يعين على سلعه. يعني الرخيص وغالي سبحان الله. نشوفوا باك الحاج راه بان لي طاير له. تبارك الله على سيد الحاج. تبارك الله على سيد البرجي. نعم الحمد لله. واش مبروك علينا وعليك. نعم يا سيدي، الله يسخر في الولد ان شاء الله بالصحة والسلامة. الله يبارك فيك يا ربي يا ربي. ياك لاباس مع الولد؟ اولاد اليوم ما بقاو لا كيحشموا ولا كيخافوا، ما كاينش علاش تحط يديك. اش حب الخاطر السي البرجي؟ كيف العادة تميرات فاعلين تاركين مجنونين. ما طلبتي غير الموجود. انا السي البرجي. انا الله يعطيك الخير. هاك وليدي الصحة والراحة. يلا الله يعاوننا سيد الحاج. ايوا وحتى نتلاقاو. دوز عندي لعند الحاج عمر. كيف العادة؟ كيف العادة. وسيدي الله يجيبنا في الصواب. والوالد الخنشه راه وصلت للسي علال. وهكاك الله يرضي عليك. هاد المرة فيق معايا وحضر دماغك، راه هادشي ديالك ما بقاش كيعجبني. صافي الوالد ما تعاودش. هاك ديال اش هذا الوالد؟ خلاص ديال السيمانة. السيمانة كلها الوالد عطينا 100 درهم، حنا راه في 2023 دابا الوالد. اش غندير بهادي يعني؟ واش حسانه واش مصيبة. وحمد الله جاتك 100 درهم، وكاين اللي ما لقاش ما ياكل. يلا سير طرف وقبل عليا زلافتك، ولا ما عجبكش هاي الحال الباب وسع من كتافك. الوالد بغيت نهضر معاك في واحد الموضوع الله يجازيك بخير. الا الفلوس. لا من غير الفلوس الوالد. اش كاين؟ الله الوالد راه كتعرفني دابا انا راني كبرت، واحد بنت الناس راني عول غادي نتوكل معاها على الله. دابا الوالد راني طالب غير واحد الطليبه. اييه. وراه في المتناول ديالك، راه ولد واحد عندك في الدنيا. اييه تبارك الله. اجي التالي اجي التالي. شنو باغي؟ الوالد عطيني غير داك كارسونيه غير. شنو هو؟ كارسون الساقر غير على من. شوف الله يرضي عليك، انا ما عندي كارسونيه. الكارسونيه راني راهنها لشي ناس. راه خاوية الوالد، واش دابا كتكذب علينا الوالد؟ الله يهديك اولدي صلاح، الله يهديك. شوف انا الا الكارسونيه بغيتي تتزوج عري على كتافك كما كيديروا ولاد الناس. انا عري على كتافي وانت كتعطيني 100 درهم الوالد. شنو كتضحك عليا ولا على الوقت؟ احمد الله لقيتي 100 درهم، هما راهم كيخدموا هما كيخدموا على والديهم. سير سير بدل الساعة الاخرى. شوف الوالد الله يرحم الوالد. اش غادي نشوف؟ الا الكارسونيه. شوف عرفتي ما يجيك مليح منين موت سيدي اديو داك الكارسونيه شنتفوها ريبوها. الله يعين على السلعة. الو بالو السلعة في الكاروند. يلا قلع. اخوتي السلعة راه كاينه، راه خصنا نجيبوها مول الكارون. صافي اما التعاوش باش ما نتحشموش مع ال patron ديالنا اللي جاتيكم بها. وهاد الليلة نجيبوها. انا نعرف الرجال. براك على قلبك. الا ما جاتش نمشيو نجيبوها على رجليها، حنا من بكري عندنا الزهر. نبداوها من ال centre ونحكموها مول ال quarante. يلا كلها يدير خدمته. بالو فك دغيا صاحبي، فك دغيا صاحبي، راك تعطلت صاحبي. بضاعة واجدة بالو. السلعة ما فيها لا دغل لا تخرشش. سول السنتراوي يقول لك. منصف طومبو ديالو ثقيل في البلاد اخويا بالو، ما تخممش. السنتراوي هما روخه ديالك في بنو تسالي اخويا. الو كوكو، فين راك؟ راني في راس الدرب كنتسناك اخي السمرطس. فك عليا دغيا باش تدي اصاحبي الامانة ديالك. وعندك تمشي اخويا تقردعني، راني خارج مع المدام هاد الليلة هادي. غير شي ثلاثة د البيساس راك عارف، غير سويمينه وانا معاك. الله يسهل عليك. عندك يلا انا جاي عندك. شكون قال لك جاي؟ سيدي قال لك راه جاي. الله يجيبها على خير. خويا السي محمد وصلاح والله الا نهار كبير هذا اخي كوكو كلشي نهار الروايج. عرفتي مع شقانا اخويا كوكو. ايوا راك عارف الله يعطيك الامانة. راك الامانة ثلاثة البياسات ناضي كناضي. الله يسهل راك عزيز اخويا صلاح. شوف اخويا شوف با صلاح، شوف اخويا صلاح ويلي راك عزيز وغالي. ويلي وصبن وعاود البياسات ورجعوا من الكفر فور السويريت نعطيوها لك ان شاء الله ما تحتاجوا. فور فور صافي العز. تهلا اخويا. والله يعز بالرجال. صاحبي هاد السمرطس رواجل يا صاحبي، والوقت ديال ما حاقر الرجال يا صاحبي، مازال مسكين مع بوه. اش غنقول لك اخويا، لا حول ولا قوة الا بالله. مازال السيد خدام مع بوه، مدوز عليه الصراط المستقيم. لاتي مرة يعطيه الفلوس، مرة يعطيه 100 درهم في السيمانة، والدري راه كبر صاحبي، راه بزاف اصاحبي والله القاسم. الله يدير له شي تاويل مسكين، مدوز عليه الدكاك اخويا. داك بوه قومي يا خويا بحال اللي مدوز l'armée. الله يدير له شي تاويل معاه وصافي يا خويا العزيز، حق الله. يلا نمشيو نغيروها اخويا. يلا أنا عارفة كل الناس، وخدام بدراعك وخدام في الحلال وقد فمك قد دراعك، وأنا معاك في الضراء والسراء، أنا معاك تتبدا من ال zéro. أنا باغا نعيش معاك نتايا، أنت كتعرفني وكتعرف طبيعتي وأنا كنعرفك. كنتمناو أنا وياك نتجمعوا في الحلال إن شاء الله وما يكون غير خير. وأنا غنمشي للدار ونفتح ماما في هذا الموضوع وما يكون إن شاء الله غير خير. هادشي كامل اللي قلتيه سلمى راني عارفو ومتيقن منه، وعارف بلي الصداقة ديالنا والعلاقة اللي دوزنا مده ديال 3 سنين اللي دوزنا فيها الحلوة والمرة، وعشنا فيها لحظات زوينة كما عشنا فيها لحظات اللي هما مهم. الدنيا هي هادي. انا عندي مشكل غير مع الوالدة ديالك، ما عرفتش انا علاش ما باغيانيش، ولا على حسب ما بان لي وقيلا باغيك شي واحد اخر. نتمنى الخير ياك، انا وياك نيتنا صافية ان شاء الله ربي يجمعنا غير في الحلال. ولا فين هاد التعطيله؟ ماما راني كنت غير عند صاحبتي. كنتي عند صاحبتك صلاح ولا صالحه؟ من اليوم ما كاين لا صاحبه ولا والو، انا كنقولها لك والله لا عتبتي على الباب. سمعتيني؟ غتقولي لي الحقيقة عند من كنتي ومع من كنتي. ماما انا ما نكذبش عليكي، خرجت لقيت صلاح. شوفي راني هضرت معاه ورانا ويل جيل دارنا وراه كيتقاتلوا والله العظيم لا قصدو شريف. سمعي نقول لك وديريها حلقة في ودنيك، حنا نخليو واحد استاذ بخيرو وبخميرو بدارو وتعيشي مفطحه والخدامه، ونديو حنا واحد مزلوط محيوز على بواه. هادي والله عمرها لا كانت ولا فرحتي بيها. ماما دابا انا راني قابله عليه، راه انا اللي غنعيش معاه وخا نعيش معاه حتى في كرتونة. باك عطاك المال الراجل، راك غتمشي تزوجي الصحراء، هو هابط، غتمشي تزوجي على راسك، تجلسي تبعي لي هاد المعفون. اراي بعدا هاد التليفون، والله لا فرحتي بيه، تقيلي تابعه لي الويل، غدا تجيني بولادك جرى لي طاجمه، هذا بعدا تا غتعيشي معاه قايدة، تقيلي مقابله لي هاد التليفون. الو صلاح، الو قدور. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. هاد البنت لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لعب شغلك. هاي الو الو سلمى. صلاح شوف خرج برا، بغيت نهضر معاك في الصداع. واخا يلا. الو سلمى، دابا كتسمعيني مزيان؟ ما بقاش صداع؟ انا عطيتك الكلمة وبغيت نعيش معاك، والديا راني جيت ولقيتهم هضروا مع الراجل وعطاو الكلمة للراجل، من هنا 3 ايام غادي يجي. كيفاش عطاو كلمة للراجل؟ شنو بغيتيني ندير انا في هذه الحالة هذه؟ الا لقيتي ما تنقد الموقف. المهم الو صلاح، المهم راه ماما جاية، المهم هي غتحصلني دابا. أنا سمعت كلشي. ها أدوي، علاش هزيتي التليفون؟ صلاح هاد بندام ديالك اجي نقد الموقف، انا هي اللي غنقد الموقف، والله شي صلاح لا شتيه. انا سمعت كلشي، مشيت الكوزينة وسمعت كلشي، زعما انت تجي ديريها بيا، انا اللي ولدتك ولا انت اللي ولدتيني؟ ادوي، جلستي تغزلي عليا تما، طيحي بعضامك كاع، والله ما سبتك غادية غير المرزوقه. صافي قول لهاد صلاح يجي ينقد لك الموقف. هادي 100% داو التليفون، انا اللي كنعرف امها مزيان. مدرسيه؟ نعم ولدي. كي دايرة مويتي؟ لاباس ولدي. عمرها ولدي صلاح. بنتك انا راني بغيتها، واللي تما راه كيعرفها. قصدي شريف، انت داك النهار حيدتي لها التليفون ودابا هادي 10 ايام ما سمعت عليها اخبار، ما عرفت شنو واقع ليها. وفاش بقات عاكله لك ولدي؟ كانت قالت لي يا سلمى بلي قلتي لها بلي خصني تكون عندي داري بوحدي وداكشي. دابا انا راني رغبت الوالد باش يخلي لي واحد الكارسونيه عنده، ودابا المهم راه حتى هي كترغب فيه والاخت وكلشي، وان شاء الله هذا المشكل ديال السكن راه ما غتسكنش مع الوالدة، تسكن بوحدها، واللي في جهدي راني كنديرو حتى انا راه خدام مع الوالد وكنجمع راسي شوية بشوية. ما كرهتلكش، سير عند باها القهوة واللي داروا معاك انا قابلاه، وما نزيدكم غير هنيه، هو الري هو الشوار، هذا هو اللي غنقول لك اولدي، سير عنده، هو كلشي، هو الكل في الكل، هذا هو اللي غنقول لك. الله يرحم السي عمار الحاج، انا راه بكاي واحد الرغيبه. ايوا شنو هي هاد الرغيبه؟ عندك تقولي لي الكارسونيه. وخلاص الحاج، عندنا ولد واحد نعاونوه، الا ما عاوناهش حنا شكون غيعاونو؟ وينوض يجمع راسو ولا واه. لا عندك شي ذهب ولا عندك شي حصيصه جبديها وعاونيه انت. ايوا هادشي اللي بقى، نخدم انا على الراجل بالحيط. وعلاش لا؟ هذاك راه ولدي، عندي ولد واحد نبيع عليه عيني، ولكن الغالب الله. بابا عارفاك، عاون خويا صلاح وعطية القرصونيه. سرح لك لسان زريغمن، سيري دخلي لبيتك وقابلي كنانشك وحطي عليا داك المشقوف. والله الا مزيان كتراتحوا عليا، خليها سلعه. ايوا حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. التريكه الناقصة الله يخليها ماركة. ايوا مرحبا بك ولدي سفيان. الله يخطيك الميمه، ترحب بك جنة ونعيمها. الله يكثر خيرك. راه بنتي سلمى حليتها من حجري وعطيتها لك ديرها في عينيك، تهلا فيها وما نبغي لكم غير الخير ان شاء الله. بحول الله فضلناك على بزاف ديال الخطاب جاو. الله يخطيك. وفضلناك، حسينا فيك ولد الناس وقاد بالمسؤولية ولدي. ايوا اللي حشمنا من هاد الناحية، غير كوني انيا الميمه نديرها في عيني وفوق راسي، ولا اللي حشمنا لا بين يديه ولا بين عبديه. ولدي مرحبا بك، تقصينا ومقصود الله، مرحبا بك. هاي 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 على الرجل هاد القرعايه. ها اشك رغبتي امك، رغبتي اختك، رغبتي لالاك، بقى لك ترغب غير الحومه سيدي على هاد الدار. اسمع السي ابا قر الله، راني معاك كنهضر، شوف فيا. نعم الوالد. شفت حالك هاد الايامات مبقاش عاجبني. ها الوالد لا ما عاونتيني انت شكون غيعاونني؟ كيفاش انا ما عاونتكش انا؟ ايوا ما فيهمش نسكن انا، نخرج على برا نكري ولا شنو؟ خروج كيما كيديروا. كارسونيه خاوية الوالد، عاد مشيت لها البارح لقيتها خاوية. وهي زعما علاش كتخبى عليا زعما؟ وهي خاوية. ها هاد الكارسونيه شريها لي بو انايا. ها هادشي ديالك راه ما بقاش كيعجبني. عجبك الحال مرحبا، ما عجبكش الحال الباب وسع مكتابك، وعرف شي يجيك مليح باش نجيك من التالي. سير اخويا اعطيني اتساع، والله لا ضربتي معايا الضربة. الله ينعس الشيطان الولد. عليا باليمين وباش كيحلفوا الرجال، لا ضربتي معايا الضربة وديكاج. السلام عليكم. وعليكم السلام. عمي الراوي. اهلا وسهلا، بخير. بخير الوالد، بخير مزيان. الله يرحم الوالدين. الله يبارك. ما عرفتينيش واقيلا؟ لا ما عرفتكش ولدي، ما عرفتكش. الاب ديال سلمى. اييه. المهم اش نقول لك عمي، راه ما عرفتش منين نبدا لك. قال لك انسان هو اللي يدخل من الباب. تفضل تفضل. ما يدخلش من السرجم ياك عمي. تفضل. المهم انا سلمى راني هذه المهم مده وحنا تنخرجوا باحترام وكتعرفني مزيان وكنعرفها مزيان، يعني وما دوزناش قليل، وهي باغياني وانا باغيها. المهم انا المهم من الاخر عمي الراوي راني جاي طالب راغب في بنتك سلمى على سنة الله ورسوله. كيفاش سلمى؟ راك فاجاتيني، كيفاش سلمى؟ ما فهمت والو، يمكن لك توضح لي. سلمى راه عندي 10 ايام باش مشات لدارها. اولدي الله يهديك. كيفاش مشات لدارها؟ ما فهمتش انا، فسر لي. واش باغيين تحمقوني ولا شنو؟ ما فهمتش. الله معاك اولدي، راه تزوجات اولدي في الصحراء، واحد الاستاذ راه داها، الله يسخر للجميع. شمن بلاصة في الصحراء تزوجات؟ شمن بلاصة بغيت نعرف. نقول لك ورزازات، نقول لك مرزوقه، المهم هاد الجوايه هكا. القدر د الله ولدي، القدر د الله، ما ديرش في قلبك، راه ما مكتباش. غادي ننصحك نصيحة، سير قلب على شي بنت الناس في شي مدينة واحدة اخرى وبعد من دمك لا يطليك. هذه هي اللي غادي نقول لك، والله يسخر لك. بنتو ما عرفاش فين تزوجات. ايوا قال لك ملي كيكون بوكو حبه. خيرنا ما يديه غيرنا. ملي كيكون مدمر ودرويش بحالي بعد من دمك لا يطليك. ما عرفتش نجاوب كيسولوني مالي، قلبي مداوه ما خلاوه هاني، طيحوا لي ال moral شافوا ديما عالي، حمامة طارت خلاتني في التالي، نصوفي راسي فكر في ال mariage، شاق طريقي هارب هارب على l'embouteillage، نجيبها ديما غلط وعيت منياش، فتحوا قلبي تلقاوه كلهم بياس. لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. اخي السمرطس ماشي على الدار، راك عارفني في الدار انا غير بوحدي عايش وحداني، كلشي مشى l'Europe كلشي بقيت وحداني، ترك خويا. ولكن باك هذاك حشومه، تقول لي باك ما مدير معاك راه باك عادي يا صاحبي، غير انت كيبقى يجيب لك الله باك داير معاك شي حاجة اللي قبيحة. كنضرب معاه سيمانه في السوق اخويا كامل كيعطيني 100 درهم ديالاش. حنا في هذه الوضعية انت كتعرف كلشي غلا كلشي زاد. دابا انا المشكل عندي البنت راني ضرب معاها 3 سنين ما بغاتش تنسى ليا كاع. كي بغيتي تنسى واحد الانسان وهي كانت كتبغيك وانت كتبغيها وضربتو 3 سنين دوزتو الحلوة والمرة. انا جمع راسك يا السمرطس الله يهديك. شمن بنت ولا ماشي بنت الله يهديك يا السمرطس، راه 2023 هادي. جاو ملوك وماتوا تبعوهم رؤساء وماتوا، جاو وحدين اخرين في عاوتهم، انت كتقول لي الحب وكتقول لي البنت. كانت في مرزوقه غنمشي عندها المرزوقه، كانت في ورزازات غنمشي عندها الورزازات. ما نستسلمش والله، وتكون خارج ارض الوطن حتى غنمشي عندها، شي مور الكركارات ولا تنود عندها، مازال ما عرفتينيش. الحاجة ملي تنبغيها راه تندير عليها المستحيل. المهم انا قلت لك اخاي السمرت انت تعرف. دابا عرفتي شنو غنقول لك؟ نوض تسكي بحالتك شي شوية على الميود ديال العصر، نهبطوا سيدي حرازم نبدلوا الجو وربي يدير الخير. هادشي اللي غنقول لك خاي السمرطس. الله يدير لي فيها الخير اخويا. يا بسم الله. سلمى سلمى مالك اخاي السمرطس؟ ياك لاباس؟ الصباح انت سلمى سلمى سلمى، ياك لاباس؟ السمرطس ياك لاباس اخويا، خلعتيني معاك. لا حول ولا قوة الا بالله. هذا موكلها trottoir، هذا مسكين ماشي رويدان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، لا حول ولا قوة إلا بالله. استغفر الله العظيم، استغفر الله، استغفر الله العظيم، استغفر الله العظيم. الله صاحبي سيدي جلس. دابا هادشي ما قالك نفسك انت تنتحر على ذمة الناس، ما كتبتلكش، ما عرفتيش الخير فينا هو، والزواج راه غير نصيب. بلغني بان الاب ديالك جرى عليك والاسرة، نوض دبر على شي خدمة وتوكل على الله تعالى، وماشي هذه نهاية العالم، ماشي انت الاول ولا الثاني، الزواج راه غير نصيب. واسمع انا كنهضر معاك، الزواج راه غير نصيب. واش انت دابا تضيع حياتك نتايا في جهنم من اجل وحده ما كتبتلكش؟ هضر السي صالح. السي العريف كلشي ضدي، الظروف ضدي، استغفر الله، الوالدين ضدي، حتى البنت اللي بغيتها 3 سنين ها هما دمروني فيها وما بغاونيش والديها. ماشي الخاطر اخويا العريف. السي صالح عفى الله عما سلف، ورد البال راسك، وغدا ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي نتصل بواحد السيدة تخدم معاه. ما توكل على الله دابا، يلاه تمشي الله يفتح عليك. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شحال الخاطر ولدي؟ صيفطني عندك الحاج العارف على ود الخدمة. مرحبا ولدي، راه هضر معايا عارف البارح. مرحبا بك، حنا كنعطيو 70 درهم في النهار، متفقين؟ واخا مرحبا على مولانا. يلا سير ولدي عند الدراري يوريوك شنو دير. الله يرحم والديك. اجي ولدي صالح، اجي المعلم، اجي ولدي راه بغيتك، اجي. انا معلم هما البركة ديالك. بسم الله. ولان المعلم هذه 200 درهم، انا خدام 6 ايام وانت درتي معايا 70 درهم، ما فهمتش انا شمن حساب حسبتي هذا. الناس كنعطيهم 70 درهم والناس قدامي، بغيتي تصدم 40 درهم مرحبا بك، ما بغيتيش سير الله يسهل عليك. غير بنادم يبقى في كلمته الاولى، ما يبقاش بنادم كيترنن عليه. راه الدعوة عيانه عندنا هنايا. اسمح لنا الله يرحم الوالدين. الله يسهل علينا وعليك. اب النور شي براد داتاي. الله يحفظك خويا عبد النور. يا فين عمي سمرتس؟ بخير مزيان، وكي غادي مع الخدمة الجديدة. اللي ما عندوش قالبو الزمان غالبو. واخا يقالبو، طلع بواحد 26 قهوة راه كتسالك، راه اليوم عندي الحساب مع المعلم. انا خاي داودي، هادشي اش غدير المعلم؟ اللي بقى خودو ديه بوفوارات. سير اخي عبد النور تقابل شغال. Hello my best friend سمارتس. داك التمركين كنخليوه مع البراني. عمك سمرطس ولات كتبان له الدنيا ظلام، ولا كيبان لي كلشي حدوره. نقدر نطور في اي واحد كيما بغا يكون. امر اخي سمرطس. دابا حيدتي النيكا وليتي كتهضر معايا بعبد العالي زنزال اللي في la carte nationale. غنامر. اسمع السي عبد العالي، غادي تعطيني النمرة ديال هذوك الناس اللي كنتي معاهم، اللي كنتي خدام معاهم الادمغه. كنظن فهمتيني. سمرت السواق وبيلوت تستاهل خفافيش الليل. مرحبا. Allô mon patron، راه وصلت لل parc ما بنتي لياش. انا راه حدا الطوموبيل الكحله، دخل داخل تتعرفني فين كاين. OK mon patron. السلام عليكم. وعليكم السلام. انا هو اللي هضر لك عليا وصيفطني عندك عبد العالي زنزان. هذاك اللي صيفطك ما كيهمنيش، ولكن ملي قال لي صلاح السمرطس جبت ال CV ديالك كامل وعرفت شكون نتايا، ولكن واحد الحاجة ما عرفتهاش نتا. شمن اللي تقريتي؟ lycée مولاي رشيد. بغيت نسولك على واحد السمية، واش عاقل عليها ولا ما عاقلش؟ مرحبا تفضل. ياسين نيكلاس صديق ديالنا. علاش هاد السؤال؟ انت عند من جاي؟ ايوا جيت عند ال patron ديالي ان شاء الله. اللي حناك اخي السمرطش من patron. ويلي ياسين وين صورتك؟ مسخوط كتقول انا مال هذاك. لا صدفة كي دايرة اخويا ياسين. سنين هذا الحبيب ديالي. واو اييه الوقت دارسها، ولكن جمع راسك السمرطس. شتي كضحك مع ال patron ديالك، ما عرفتش بلا كنتحكم فيها واحد. توحشتك عشيري. توحشك الخير. يا توحشتك. دابا بغيت غير تهضر لي على الحرفة. شحال نقول لك، الحرفة صعيبة، ولكن النصيحة اللي ننصحك ما ديرهاش في بالك، علاش صعيبة بزاف. انا براسي نقول لك واحد السر اللي هو عندي، لقيتني كنجمع واحد الصريف الماني يتمين زماني، نخلص شي كريديات عليا ونمشي بعيد. شوف غدا ان شاء الله غادي نصيفطك صالح، هو يد اليوم ديالي من دابا للفوق، سمعتي؟ غدا ان شاء الله تدي احسن بوتيك وتشري اللي بغا، وال clé كحلة ديالي تعطيها له، الوراق ديالها والسوارت. الو يوسف، فين راك؟ يلا انا في البليصه ما تعطلش. يلا. فين؟ مزيان؟ بخير؟ هاني؟ هندرا شنو درتي لنا في l'affaire؟ يوسف حنا هنا راه ما كنلعبوش، جبت لك l'affaire كاملة. وهاد l'affaire كاملة شنو فيها؟ فيها ولد الكاوري كيخرج مع العشرة كيلعب حدا الفيلا. نسي brigade. والله سي السمرطس راك عاجبني بسطوريات جداد، ما كاين حطات وهكا كنبغيك. اسمع السي صالح، اليوم عندك mission impossible. الاولى ديال اختطاف البروش، والثانية ديال الماني الشاكوش. وزير لي راسك وزير لك l'équipe اللي معاك وتلاح. سي صلاح، الحطات خديناهم لك، والمهمه اللي وصلنا عليها ال patron رحنا نفذناها، والطوموبيله هي. ودابا المهمة الاولى غنبداو انا وياك. ودابا غير هو كاينين جوج مهمات على حسب ما قال لي ال patron. المهمة الاولى ديال غادي نمشيو نجيبو الشاكوش، وكنظن هي اللي غنبداو بها. وقال لي المهمة الثانية ديال ولد الكاوري برهوش ما برهوش الفيلا بحال هكا. اللي زربو ماتوا غير وحده وحده. دابا نوض جيت تسوق، الدراري ديالنا كيتسناو 240 الداخلة، خصنا نباريوها. القضية ديال الدري الصغير يطيح الباش ويكون خير. بين ليا. من ناسيه صاحبي يا صالح، من ناسيه. كي خرجنا فيه في الدرب الاول كان عليك صباري يا صاحبي، كان عليك صباري في الدرب الاول. ها انت دابا من ناسينا دابا الهمزة، اش غنديروا دابا؟ اجاني مع داك الدري الصغير والطوموبيل في الباب، حق الله. خلاص عليا يا صالح، اول اختبار ديالك انت بزديتينا معاك فيها صاحبي. صافي اخويا، المؤمن جهد لا جهد الله اخويا. صافي درنا اللي في جهدنا، حماقينا. هو هذاك 4 ساعات المطارده راه هذا هو الجهد اخاي. اش غادي دير اخويا صلاح؟ كاين القهوة عند الدراري، خصني نخطط اخويا l'affaire ديال ال vacances عاوتاني. هذاك l'affaire راه ما خصناش نمنعوه، سمعتيني؟ اسمعوا خوتنا، patron البارح عطى التعليمات ديالو باش نكونوا رجال ونكونوا في المستوى، و l'affaire ديال هذا النهار لا يقبل القسم على اثنين. ادنى خطا قدروا نأديو بالغالي والنافس، مفهوم؟ السلام عليكم. اش كتعطي في داك التليفون الخطبة هنايا؟ هادشي ماشي سوقك ماشي خدمتك، هادشي حنا اللي غادي نتكلفوا به، هادشي ديالنا. انت كتعرف تسوق، تحل الباب، ما تزيد ما تنقص. وقيلا ما عارفش راسك باللي راك مع ال bras droit ديال ال patron بيديه. الا كنتي باغي تولي طيارة راه تجي سكيتي فريها. جديد ليلو جده والبالي لا تفرط فيه. هاد الهضرة نتاع الازليات اللي حفظوك الناس القدامين راها ما غاديش توكلك الخبز، وهاد الشيء حنا اللي تابعينه من الاول. انت راك عاد جيتي البارح وحنا عارفين علاش جبناك. دير عقلك وكون كتسمع الهضرة ودخل الهضرة لدماغك مزيان. الدراري يلا. الو ال vacancier. اسمع اسمع نقول لك، عندك 25 دقيقة. الدار المركب في الجهة الخاويه التجزئات، ولدك كاين، تجيب الفلوس وغادي تدي ولدك، ولدك في امان الله وحفظه. s'il te plaît ما تاديوليش ولدي. زيد سمع، زيد سمع، الفلوس موجودة. اسمع كما قال لك، عندك نص ساعة المكانة. Please 10 minutes انا عندكم. اسمع نقول لك، الا بغيتي ال beau gosse ديال ولدك جيب الثمن اللي هضرت لك عليه، 80 مليون سنتيم. ما تاديوليش ولدي، فلوس موجودة. وما تنساش الاعمال المشبوهة ديالك كاملين، راه حنا مطلعين عليها وعارفين اي حاجة. اسمع نقول لك، ما تجيب طوموبيل، ما تجيب طاكسي، اجي على رجليك. ابي نجي على رجلي. يلا فك. فين الولد؟ الولد كاين. عطيني الولد. دابا نتايا لا بغيناك عاد تحرف لنا في الشنطة نديوك انت وولدك. ارى الشنطة، ولدك كاين. حنا ما تناديوش الدراري الصغار. ارى ديك الشنطة، شد من عنده الشنطة. الشنطة وولدك غادي يجيك. ارى عندك سيغما، سير جيب ديك الولد. سير قلب الشريف الشنطة، قلب. امانه راه هي هذه. سيد الحاج، كي درتي مع داك عدو الله ديال السكر؟ واش نقول لك السير برج، خداها فيا عدو الله، داتي طايحة عليا ويدي بوحدي. ايوا ربي اللي معانا ودي السير برج. لاباس عليك، يا قلتها لك، قلت لك عندك تفرط في الولد، ساعد معاه، سلك معاه، كان راه دابا هو دابا تلقاه في كتافك ويعاونك. بديت غادي نقول لك السير برج، ولاد اليوم الله يهديهم، وانا كيطلع لي السكر وكيطلع لي ال tension وكنترينفا، وهادشي اللي عطا الله. لا حول ولا قوة الا بالله. بغيتش نقولها لك، شفتو مع شي انماط مع شي قماقم ما عجبنيش الحال، نتوما ناس طيبين. قالوا لي ولا كيعاشر لي شي سلالة، ما عندي ما نقول لك، ايوا الشكوى الله تعالى. هذا ما كان. لا اله الا الله. وكما العادة سيدي الحاج، شي كريكعات ونويليات ولا كاش. ايوا هو ايوا فوق ما تشوفني نصبر عليك عام. لا حول ولا قوة. اسمع الشريف، حنا ما كنخربقوش، حنا عندنا جوج équipes، الاولى ديال التدخل السريع والتشرميل و old school، والثانية ديال الدماغ والانترنت. فهمتي هو هذاك، ما فهمتيش انت تعرف. لا خويا لا، قلنا لك داكشي ديال المخدرات وداكشي ديال الحبوب المهلوسه سالينا منه، حنا ولينا دابا كنمشيو لعند الناس الكبار. حنا ما بغيناش تبقى على رقبتنا جيل طالع نردوه كلهم بلي، فهمتي؟ الا كان هكا قبلتي التحدي نتشوفوا في la côte بالليل ديال واد فاس، وجيب الانزال العسكري، وخا حنا فرقه وحده نتقسموا ما عندناش مشكل. شنو تما سي مصطفى؟ امر سيدي وسيدك النبير معلم يوسف، انايا جيناك بالود والمحبة على وجه داكشي اللي دوزنا وما دوزناش قليل، وقدام هاد الناس كاملين راهم دوك كيسمعوا ديك الشيء نتاع المخدرات، الدواء، الغبرة، داكشي كامل غادي تسالي منه، لان هادي ماشي طريقنا. حنا خدمتنا باينة مع الريوس الكبار، مع هادوك اللي كيديو الاراضي د عباد الله واللي كيغتصبوا الاموال نتاع الدولة، هادوك هما اللي حنا كنقلبوا عليهم. حنا ما باغينش ندمروا الشباب نتاع البلاد ديالنا، فيهم خوتنا وفيهم صحابنا. والمهم انا ما نبغيش نعاود معاك هاد الهضرة هادي قدام هاد الناس كاملين، ولا غادي تشوف شي حاجة اللي ما غاديش تعجبك. حنا واخا فرقه وحده، كل واحد خسر طريقه. انت باغي تنقد ولاد البلاد، انا باغي ندمرهم ونعمر جيب، كل ويشد طريق. سمعتي؟ ولا ما عجبكش الحال اللي عطانا انا وياك شنو ما بغيتي نوصلوا له. سمرطاس هذا ما غاديش نزيد معاه الثانية قدام هاد الناس. هذا دابا غادي نفريو واحد فينا اللي غادي يبقى. المهم بس كدير غطاسه بيلي. المية تكذب الغطاس تيقولوها المصريين، حنا في المغرب تنقولوا عيب البحيرة تفتاشها، وانا فتشتك لقيتك خاوي. سهل اخويا مصطفى، اللي غلب يعرف بالرجوله. صافي انا نخوي ال terrain وعاون ولاد البلاد. ولا وليت لقيتك كدور في اي كروه، اي كروه، غادي نوريك شكون هو مصطفى. انت راك كتعرفني، وهاد الهضرة دخلها لدماغك مزيان. يلا نوض رول، نوض اولدي، سير الله يرضي عليك. يلا جر جر، يلا خوتي يلا. الو سمرطس، جمع l'équipe دابا واجي عندي الفيلا باش تديوني للمطار. عندي واحد البعثة دبلوماسية كتسنانا. سمعتي؟ OK مرحبا، هي اللي ما تعاودش. يلا بسلامه. اخويا مصطفى، اشو بدلوا حوايجكم دابا وعيط لبالو تازي ديرها marche الايساج. انا غادي نمشي مور ال patron دابا بالطوموبيل باش غنديوه للمطار. قال لك راه شي بعثه دبلوماسية ما بحال هكا. المهم خصنا من دابا ساعة نكونوا في المطار. يلا فك. بالو واش مازال ما بغيت تحفظ هاد الباب هادي ولا؟ المعلم ما كان لا معلم لا سيدي زكري. هادي سميتها كليو، هاديك سميتها مرسيدس. هي اللي ما تعاودش المعلم، هي اللي ما تعاودش. واش عرفتو علاش عيطت لكم اليوم ولا ما عرفتوش؟ شي واحد فيكم يجاوبني. انت السمرطس، كما قلتي لنا الرئيس باللي كاينه واحد الوفد دبلوماسي، قلتي لي جمع l'équipe، جبنا بالو، جبنا السي مصطفى، جبنا السي تازي، جبناك المطار، قلتي لنا على اساس غادي نتلاقاو داك الناس. si عرفت، ولكن نتوما واش عرفتو على جيبكم اليوم؟ انت مصطفى اقدم واحد عندي في l'équipe. تعقلوا واحد النهار كنت نصحتك واحد النصيحة، كنت قلت لك الحديد والتبزنيز والمافيا ما ديرش فيهم الثقة. عقلتي؟ عاقل على اي كلمة قلتيها لي، ما عمرني نسيت شي حاجة من داكشي اللي كنتي كتقول لي. يا تعقل هاد التازي منين جابك مصطفى نهار الاول، وانت بالخصوص من جابك عبد العالي زنزاه السمرطس. غادي يجي واحد النهار وغادي الرئيس ياك ما راحيله بحال اللي علمك الله. اللي بغيت نقول لكم كاملين، ما كنتش كنحسبكم خدامه عندي، كنت كنحسبكم خوتي. Today is the past and tomorrow is a new day. And it was a plan B. حاجة وحدة اللي غادي نعطيكم، انت بالخصوص بالو غادي نعطيك الديسكوتيك، وانت السي التازي غتاخد الفيلا و the bedroom. السمرطس غتاخد السناك والكافي وال resto. مصطفى ما نسيتكش، اللي غادي نعطيك هذا وانت عارف شنو هو هذا، مبتسامة ما عرفتيها. خويا صلاح، انت راك عزيز عليا ودخلتي لي في قلبي في واحد الوقت وجيز. عرفتي علاش؟ حيت انت قلبك زوين وولد الناس، وانت باين ماشي انت على الطريق هذه. لهذا انا عيطت لك وبغيت نهضر معك هاد الهضرة، لانني انا هادشي اللي كنت كنديرو ما عمرني كنت راضي عليه. الظروف اللي اضطرتني نمشي في هاد الطريق هذا. انا راني عارف كتقدرني، لان حنايا ماشي غداره وحنا ماشي ديال هذا الشيء. لهذا انا بغيت نقول لك هاد الهضرة، عيطت لك بيني وبينك وما قلتها حتى شي واحد، انت الوحيد اللي عيطت لك، واخا هما قدامين عليك، حيت انا راني عرفتك شكون نتايا وقريتك. انا راني بغيت نسالي من هذا الشيء، لان هذا الشيء ماشي ديالي، وهاد الطريق هادي ما مرتاحش فيها، وديك الشيء اللي كنا كنديرو وديك الشيء ديال المخدرات وديك الشيء راه ما عمرني كنت راضي عليه. وانا باغي نبدل حياتي، وانا راني غادي نخوي هاد البلاد. حتى انا خويا غير الظروف مع الوالد وداك الانسان اللي كنت كنبغي، والحدود الساعة جات الفلوس، وان كان الراحة مازال ما حضرتش. هذيك تستاهل تطبق معاها الخطة نتاع 4 4 2. وانا راني قلت لك شنو غادي دير، غادي تمشي وغادي تخطب اختها. دابا كون كانت تمشي تخطب امهم تتزوج بك. عرفتي علاش؟ حيت كبرتي، وبنادم منين تيكبر كلشي تيقرب عنده. ملي كتكون صغير تضطر انت تقرب عند بنادم. سمرطس انا راني شفت بزاف وكنعرف بزاف، وما نهضرش هاد الهضرة مع بنادم، وانت راك كتشوفني واش كنهضر بزاف مع شي واحد. راك انت الانسان الوحيد اللي وصلت معاك لهاد الشيء، وديما تنقول لك هضرتي دخلها لدماغك وديرها حلقة في ودنك. راك عزيز عليا وراك خويا اللي ما ولدتوليش مو. خويا مصطفى اللي غنقول لك في التالي ما غنسخاش بيك، حيت عرفنا راجل وراك عزيز وغالي. الو امي الدريسيه، بخير؟ كيف بقيتي؟ مزيان؟ الله يسول فيك الخير، الله يحفظك. وانا تنتسناك في البليصه فين درت معاك. يلا المهم مرحبا. اهلا ام الدريسيه. اهلا ولدي صلاح. اسمحي لي ام الدريسيه مخرجك في هذه الوقيته هذه. مرحبا بك. هاي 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 التركيز والطوموبيل، هكا بغيتك، هكا بغيت نشوفك. وكما قلت لك ام الدريسيه راني بينت لك كلشي في التليفون، ما كتبش سليمة غتكتب ايناس ان شاء الله. واخا هو راه سليمة ما تنساهاش. دابا المهم انا جاي طالب راغب في يد بنتك ايناس ولا حاشمنا. دابا واخا الا ما كتبتك سليمة نعطيك اختها ماشي مشكل. شحال هادي كان الراي دباها، ولكن دابا الراي والشوار ديالي. اجي مرحبا بك، ما نزيدكم غير هنيه والله يعطيكم الخير في الخير. نبغيك غير تهلا لي في بنتي ومرحبا بك في اي وقت. اجي مرحبا بك. لا اختك ام الدريسي راني قصد الدار كبيرة، ولكن عندي واحد السؤال. شفتك ما سولتيني لا على فاش خدام ولا شنو عندي ولا كيفاش دايرة الوضعية ديالي دابا، ما فهمتش. وافقتي؟ ماشي مهم نسولك فاش خدام، انا اخبارك راه ما تلفاش عليا، راه اخبارك راني متبعاها ومرحبا بك. انا غير تهلا لي في بنتي وفي الوالدة وتوفر لها الشروط وتكونوا عايشين هانيين، والفلوس ما كتهمنيش منين جايبها، جيبها منين ما بغيتي. حتى هذا نظر. والمهم انتينا غادي نتواصلوا دابا انا وايناس، وان شاء الله ندوزو في الفترة ديال الخطوبة ونخرجوا شوية وتعرفني ونعرفها اكثر، واخا هي راه كتعرف عليا شي حويجات، ونساو داك يعني الفترة اللي ما كتبتش مع سلمى، وهذه هي الدنيا. الو بنتي ايناس، دابا عاد تفارقت مع صلاح. اييه شوف بنتي، يا خير ويا طوموبيل ويا لباس ويا فين صلاح شحال هادي تغير ولا يا بنتي شان وهمه. وشوفي شحال هادي قلنا بعد من دمك لا يطلق، ولكن دابا خيرنا ما يديه غيرنا، ما تفلتيش يا بنتي. ونولدو ثلاثة نعيشو لا فيدا ونبعدو من خباتة، روحي رداته عليا فرقاته، خاطري بعيدة الفرحة قرصاته. عرفك زعامة سمعي لكلامي، قلبي لك دابا ما نشوف غيرك قدامي، بغيت الحمامة توصل لك سلامي، ما معاك ندامة كنشوفك في حلامي. جبتك ليا الموجة حبي زاد طلع دوزة، لي قلبك حنيتو عوجة جامي وصل. المهم غادي نقول لك ايناس، الايام ديال سلمى راه مشات، واللي بغيت نقول لك حسيت بك بحال تقلقتي، ولكن غير بغيت نقول لك باللي راه الحياة هي هذه، زعما ما كسبش نكملوا، يعني كانت بزاف ديال الظروف، بقيت نقدر بنت الوالديك ما قادش بالمسؤولية ولا شي حاجة بحال هكا. صلاح سلمى واخا اختي هي دابا راها عند راجلها، المهم دابا هو انا وانت، فهمتي يا صلاح؟ عندك الصحة ايناس، الخير فيما اختاره الله. حنا خصنا دابا نشوفوا يعني المستقبل ديالنا وهذه، وكما كتعرفي الحمد لله الخير موجود، الدار كاينه، بروجيات كاينين، والمهم ونتمنوا من الله سبحانه وتعالى انه يتجاوز علينا، المهم نكونوا انا وياك من يعني جوج ديال يعني les couples اللي هما غيمشيو ان شاء الله للزواج، و الله يجيبنا في الصواب. نعم شا صلاح انا معاك وان شاء الله ديما غنبقى معاك، انا ما كيهمنيش انت شنو كتملك ولا شنو عندك، شي انا ارتحيت لك حيت انت ولد الناس، وانا حاسه بانني عمرني ما غادي نلقى شي ولد الناس في حالك، وكون ما كنتش انا مرتاحة لك يعني انا من الاول ما غاديش نقبل بالخطوبه ديالي معاك، فهمتي يا صلاح؟ انا ديما غادي تلقاني معاك ان شاء الله. ماما سيتا انتي لي وانا ليكي، من اول نظرة وليت انا نبغيكي، مكاش فهاد الدنيا غير اللي يديكي، عارفاني بدمي وروحي غنفديكي. ماما سيتا انتي لي وانا ليكي، من اول نظرة وليت انا نبغيكي، مكاش فهاد الدنيا غير اللي يديكي، عارفاني بدمي وروحي غنفديكي. راحتي لشفتوني طاير حياة نا نا نا، رعادي لشفتوني طاير رامها راني حياة. ماشي بخير عايش بلا بيك. دوزت معاك الخريجه زوينة صلاح، سلم لي على خالتي ودوزت معاك خريجة زوينة بصح. عندك تنسى ما تعيط ليا صافي؟ ضروري صافي ويلي انا نتسناك ضروري، ما نعس نعيط لك بزاف صافي. انت سلمي لي على خالتي، تبارك الله عليك. انت خويا وانت اللي غادي ترد لي الثأر من الناس اللي حسبوني غير حشرة، حسبوني غير خشوش وما عطاوني القيمة، تا وليت مولا مال وهمه وشان. انت اللي غتقوم لي بالمهمه عمي التازي. مع الرجال تلاحوا في البحر، الدار راه كتعرفها، والضحيه غادي تجي عندك بمحض الارادة ديالها حتى للدار. ونزيدك ما اختاريتش اي واحد، اختاريتك انت اللي بارك على OK، وتاليتها فلوس. حنا عندنا الفلوس غنفاريوها بالفلوس كما بغا يكون ال résultat ديال ال motif. غير بغيتك تكون فهاد l'affaire هذا في حاله غير طبيعية، وترد ليا الثأر ديالي وتخلي قلبي يبرد. داك الساعة انا وياك غنتبعو خوتنا، تا حنا غنعلقو، تا حنا مالمو والنواحي. صلاح non فين هادشي؟ وراه قلنا لك غير الطريق، تعطلتي عليا بزاف، غير الطريق والزحام وصافي. راه قلت لك خلعتيني عليك، راه سطاليت ليه باش جيت لعندك، ما تلقاش هنا بلاصة فين تسطالي، خليتيني كنتسناك بزاف والشمس. دابا اهم حاجة واش عارفه علاش عيطت لك ما عرفتيش؟ هادشي اللي باغا نعرف انا سيدي. واليوم نهار spécial، الوالدة عرضات عليك عراضه بالشد والتوكيد، قالت لك غادي تجي تعشي معاها دايرة لك كاسكروط، قالت لي جيب لي عروستي ملي نشوفها راه ما كنشبعش منها. مزيان ياك الدرسه تعرفيها؟ كنعرفها. المهم سيري دقي ولا دفعي الباب، غادي تلقاي الام ديالي كتسناك بالتمر والحليب. اما انا دابا حكي لي راني غادي نمشي دابا نتقدى ان شاء الله، نجيبوا شي حويجات نزينوا بهم الكليسه ان شاء الله مع المهمة. OK تلقاي خويا دريس هي تما، اكيد انا نمشي. وهادشي اللي كاين. غير المهم بغيت نقول لك راه التليفون déchargea ليا مور ما déchargea. déchargea. المهم تنجي للدار وغنشارجي باش ما ربما تمشي تعيطي لها راه تلقاي التليفون طافي. ايوا صافي صافي صافي. يلا اسرعي. يلا عندك شي خصها تفوك ليا قولي لهم انا مجيت صلاح السمرطس المافيوزي. يلا bye bye. يلا. الله يلا طيحه طحتي يا الحاج هذه زغبيه، الله يصدقك على وليداتك وصافي. عيطي على صلاح. واخ انا نعيط لك عليه دابا. تسامح معالي وجه الله. يا لطيف يا لطيف، ما عرفت فين لايح التليفون، غير العلبة الصوتية. نورا، نورا. نعم ماما. اجي بنيتي اجي، هاكا الحبيبة سيري حلي وشوفي خوك واش كاين في الدار وقول له اجي باكا يموت. واخ. واو ما عرفناش كريم شنو دار في l'affaire، بغيت نعيط له حتى التليفون déchargea لعفوه. فين صالح هادشي ديالك؟ الوالدة كتقلب عليك اصاحبي والعائلة كاملة عندنا، شنو يسمى؟ ياك لاباس اخويا كيقلبوا عليا، راه عندهم المرسي. واو التليفون déchargé، ياك لاباس. سير للدار د عمك ربك كيموت صالح. سير اصاحبي دابا. صالح ربك كيموت في الدار د عمتك اصاحبي. أنا جاية الحاج، هذا وقيله صلاح جا. الوالدة على السلامة العزري، هذه السيمانة وانت غايب، وجينا عند عمتك وباك رزم هنايا وباغي باك يشوفك يتسامح معاك. شهاد القلب عندك؟ مالك وليتي هكا؟ مالك لا تليفون كتجاوب لا ما فهمتش انا، ما فهمتكش. وصيفط اختك عندك للدار تقلب عليك. صيفطتي اختي للدار؟ اش من دار؟ دارنا. اجي يا صلاح، صلاح اجي تسامح مع باك بعدا. صلاح الو، كيفاش؟ كسيده؟ اولي ماما دارت كسيده. فين وكيفاش وعلاش؟ فين الطبيب دابا نتوما فين؟ يلا واخا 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 واخا، انا جاية انا جاية. صوني على صالح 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 صالح. تليفونه مطفي، تليفونه مطفي. ويلي هو قال لي تليفون déchargé. فين هو دابا؟ خصنا انا صلاح يوصلني، انا خصني صلاح ضروري يوصلني. نمشي عند خالتي، ولكن لا العربة محروقة، العربة محروقة. ماما هي الاولى، ماما هي الاولى. نصوني على بابا نمشي عند ماما هي الاولى.